بسم الله الرحمن الرحيم وكل عام وأنتم بخير في عيد الأضحى المبارك علينا وعليكم وعلى المسلمين والمسلمات في كل مكان من المحيط إلى الخليج. يا رب في هذا العيد المبارك يلم شمل كل المسلمين ويبعد علينا الغم ويقربنا إلى بعض وما يفرقناش، لأن الالتحام مع بعض قوة كبيرة لنحن كلنا في كل مكان. ونقول إلى أصدقائنا في كل مكان وبلدان عربية يا أخي أن يكونوا سند لبعض ويتحدوا مع بعض، لأن كل ما يتحدوا ويكونوا سند يكون قوة كبيرة إلى المجتمع وإلى الناس البعيدة عنا وكل العالم. فكل سنة طيب وكل عام وانتم بخير، ويا رب ينزل هذا العيد إن شاء الله سلام على كل المجتمع وعلى المسلمين والمسلمات. شكرا جزيلا.